خليفة احتل ولاية بطيخ. الله بالخير شباب، اطالبك battle؟ Battle حلو. وين احنا؟ بالقهوة؟ يلا battle battle ابلع. بس قل لي لقيت مكان لو بعدك مطرود؟ خطية، كل يوم مطرود من مكان، اخر شي من العراقية. هسه مهجر بالعرصات، يقول لك مو مهجر. يلا. ولك. يلا. وين ما احط رجلي راح اطلع الشغل لوز. وين اكو رابر يصور كليباته بدوز؟ حتى بوقت بورقة مو حلو حلو دوز. ماكو فلوس بالوضع، كنت محتار، قابل مثلك انا كل عقد مليون دولار. طعم وين طعم وين منين شدة شدين، الله اكبر. بس تذكر اسم انجاز ولا كاني علي فاضل، اغلس وما اشوفك لانه انت فاصل. هاي اغنيته مو هي التقبية. كل يوم واحد عايفك، كل يوم مضروب بوري، احس نقص بالتشكيله، بس العفو، وين اموري؟ شنو جازه؟ يمكن اجازه. شو وقت تخلص الاجازة مالتي؟ ولك جاي تثرم علي، دوختني اني واني، ما تقول لي انت منو؟ مسيرتك اربع اغاني. من ثلاثة، والله ما اتذكر. راح اطلعك بهال battle في في تي واني هيمي، صدقني راح اعذبك مثل ما تسوي بعلاء الابراهيمي. شو عليك بعلى هذا؟ موقع حسرة. يلا موقع حصر، على اساس موقع ويا برشلونه، بعد ما بتوقع وياك. لك بسبوسه، هاي شبيك خالي؟ انت جاي تغني لك علاء، اني مربيه علاوي، هذا ابني، لحم شتافه من خيري، هذول ياكل فلافل هو. اعرف جاي احكي واعرف انا جاي اغني، علاء راح ينزل عليك. ليش علاء؟ علاوي انت ظالمني، اليوم قافل عليك، اني خليتك ببالي، اليوم حتصغر قبال تصير بقد الراتب مالي. راح تسكت لما نوقف، ما راح تحكي ولا حكايه، جمهور كله عافك، الجمهور صار وياي تزود راتبي. ها حلو، تطقون علي، واحدكم صاير فكاهي، دبلع هذا surprise. وين اخوي علاوي الناهي؟ اخوي. تعال جيب له القاضية. خليفة صاير لولوتي، قاعد يسويهن علي، ولك لو ما انا وياك نطقهن على العالم سوية. احترم نفسك ارنب، جاي تقمص صاعد نازل، اعرف ويا من دا تحكي، غير قدامك علي فاضل. لا لا شباب، علقت علقت، لحظة، على كيفكم على كيفكم. العفو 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 العفو، هذا من جاي فاكك واحد يقول لي شو يريد؟ ها علي فاضل، عبالي كامل مفيد. ما راح تحكي، حظل ساكت لانه ضد الكل خان. سجل يمك وقيد لي الخليفة الفوز الخامس. ها حلو، جاي تشمر فوقها صوتك عالي، غصبا عليك كان الفايز، غير هو البرنامج مالي. Time time time.